بسم قويتانا إيسوس كريستوس بسم أبوون بسم منفس قدوسن هذا أملاخ زلعالم سلاسي فتوات سدرا هميت صنحتا سلام فتاري مسخلاتنا يخون لو معنتي حيزالكم زمس أخو زعبا أبوتات بزعبا أبا زوانجيل زناقرونا لبل كخوني مالتي بزحات سبات بزعبا تنبيت تمسألنا ناي تنبيت سرحلنا يلوم بزحاتوتني مسارات مالتيو إن أبوتات بزعبا أبا زوانجيل زناقرونا كنقروكم إيه ككافلوكم إيه مالتيو إن بمجمريا جزي عاسيمبا بخلتشحي عسرت حادي ورحلة كاتيت على عسراي سلستي على تقدام ناب عاسيمبا أتنبيرنا نيرنا مالتيو عاسيمبا مسكالة كروسوس مالتيو أبا دسا لبهالو أب عاسيمبا يقلقلو عاويوبو ناب عاسيمبا تخد نوركم سبات تفلتوهم تخونيكم منا زمو بوسوم انتا يوميلوم كابلو نقورنا مالتيو بزعبا أبا زوانجيل حدا خلتس بزعبا هاقرنانا بزعبا أبا زوانجيل بزعبا جزينا المسؤولو بزعبا مسأي جزي بزعبا أبونا أبا زوانجيل حدا خلتنا جيرومنا مالتيو نابونا نا أبا زوانجيل بركاتهم يحضرنا ناولخو ناو كبلية مالتيو كريستوس أنا وقوتو برهان والعالم أنا نعالم برهانية همز زبالة أبونا أبا زوانجيل دما نعالم برهانيوم إلوم جميروم لنا مالتيو هاو أصيلوم نسخاتكم برهان عالميكم إلو وانجيل ماتيوس بعرف حمشة قصر 14 همز نقروم أنتم مسا برهان العالم همز الولوم الهواريات أبونا أبا زوانجيل برهان يوم ترجمو دما زوانجيل مالت وانجيل مالت ترجمو برهان مالتيو زوانجيل مالت دما زبرهان مالتيو أبا زوانجيل مالت ترجمو بحصيرو أبا زبرهان مالتيو إنا ترجمو زبرهانيو أبا زوانجيل هم فتاريهم كم كريستوس هم قدوسان برهانيوم نعلم برهانيوم أنتم السا برهان العالم نعلم برهانيوم الصوم إلهم نجيرومنا مالتيو هواريات كحدت طاوت مملاخ عمت فدا ناب عمت مرت همز الغيرو زي سلمات نعمت فدا زنا طاوت أملكوت زي لي مئمان سلمات بوانجيل برهاننت بكريستوس برهاننت همزي قنطيطوم برهان همز اللي جبروه أوز خفوق جزي أوزنا متقرشة ساعات أوز شو منتشح دما نادرك زمن ناي مقزفت زمن ناي معت زمن ناي تقرنت زمن ناي حمام زمن ناي چنك زمن فتحي زتقفقلو فتحي زسددلو فقري زقزقزلو فقري زتقفقلو جزي زي تسلمات جزيزي زنا خفقات جزيزي زنا حاتيات جزيزي بأبا زوانجيليو برهان كخون إلومنا مالتي زخفو جزيزي بأبا زوانجيلي كحلف إثيوبيا مدر حبشة ناي علم كاب علم لإلى حيالان نقول لعلى كلن هاجرات كتخونيا حيال هاجر كتخونيا لعلى كلن هاجر كتخونيا كاب إثيوبيا تجراي كاب تجراي أكسوم بيت منجستي أو أكسوم كخونيو إلومنا مالتي إزجن لخوان بأبا زوانجيليو زبرهان زلجلز نمدر حبشة نا إثيوبيا تنساي لخوان جن بأبونا بأبا زوانجيليو إلومنا مالتي إن أوز جزيسو تنساي نمدر حبشة مسخونة نا إثيوبيا تنساي مسخونة فرنجي نولم صعدوا لبهالو سبات مالتيو نا تصددوا نا إثيوبيا كمصو يوم إلومنا مالتيو طرح أجرم قدست هاجر زعد زيا قدست إيا حمدا مدحانيتيو ناولو طرح أجرم كاتي وايوم طرح أجرم كرقص وايوم أوز جزي نسجن زبرهان جزي زنا مدر حبشة تنساي أو زنا إثيوبيا تنساي جن حنت هايمانو تياك تخون مسكال لي جبرم مسكال لي ولوم أوز جزي سو أي تنحي أوز جزي سو أي هلي هايمان حنتي أك تخون يلومنا مالتي إن كنت أمام سل أمام عين شيتم أوز جزي سو أي تنحي زي كله لغان جن حنت هايمانو تخونو لجن زنا جرزي زخونو لجن بأبا زوانجيليو يلومنا مالتي بأبا زوانجيليو بأبا زوانجيل قال كيدان بأبا زوانجيل صقا بأبا زوانجيل توهاوم قدسنا بأمي كوني لومنا مالتي إن أبا زوانجيل بتعمي عوي أبو يوم بتعمي قدوس لبهالو أبو يوم عوي قدوس يوم إلوم قليصومنا مالتي أب مسكالة كريستوس عاسيمبا زقلقلو أبا دسا لبهالو مالتي هاو قصيلو دما بخالي معلت يبيلنا ناب عاسيمبا
نأبونا نأبا زونجيل تسكار خيدنا نيرنا مالتينا مس عسيم بامس خدنا أبا إفريم لبهالو بزحت فولتوم تخونيهم نأبونا نأبا زونجيل أرد لبهالو أبو يوم بقربا لقروم أبو يوم إننا نسوم لولنا حدا لسنا عن عقال نبسرات قال كن نقروكم إنا مالتيو أبا إفريم ملتايلومنا مالتيو أبا زوينجيل سب بزح يبليو أبا زوينجيل عصف صقا مصين لبل سمنيو همزيلوم أبا زوينجيل همزيلوم لبل سمنيو إذا جن هامو جن يبولي أنا لولنا جن كن نقروكم زان لولنا زان نقرنا كن نقروكم يلوم همزيلوم نجيرومنا مالتيو أنا أوزع 11 ساعات يخلخو موداتا ساعات يخلخو جن كملاسية موداتا ساعات كملاسية أوزا بيتكرسيان زيام كجلاسية أمت مهرتا ساعتا علتا جن أي تفلتي أنشعم نبيها ملخد أي فلتي إكزافير ناول فقد بوتا أي خد إكزافير أنشعي كجل صوزنا جرزي جن كمتسية همز لغلخو كملاسية إلهم هم لخدو يوم نجيرومنا مالتيو أبا إفريم أبونا مالتيو نا همزيلهم نجيرومنا مالتيو بزعب أبا زوينجيل أبونا نا بركتهم يحضرنا بتعمل فوتيوم أبونا ناقفزينا عوي أبو لهبنا أملاخ نونا مسجنا نوعنا أقوم كنقركم ناي يوتيوب مناسي أقوم مالتيو بزعب زي تايل بال مناسي يوتيوب مناسي خا تايبل بزعب زي نتيلهم ناينا أقوم تاي تيلهم مني نمدر حوشا تنساي حملولو نا إثيوبيا تنساي حملولو يأمن يوتيوب ناسي إن بهامي تيلهم انت أي مرداتان إيكا مرداتاي تنساي كل شع نتنساي تاي لقدمو تيلهم سغلتي لقدمو كل شع تنساي كمص تخوينو سو من حمامات كمصنيو قدم تنساي سغلت كمصنيو تنساي كمص تخوينو سو من حمامات وي دمو سغلت كمصنيو مالتي ان امحاروم تايولو تيلهم سايጨልም አይነጋም كيصلمتس اي وغخي يولو مالتي እና ናግዚና ክንሪኦ ተለና ናዓድና ናሃገርና ኩነታት ናምድር ሓበሻ ኩነታት ና ኢትዮጵያ ኩነታት ክንሪኦ ተለና እንታይ ኮይኑ ተልኩም መንከራ ልወዝሑ ሰዓት ይኒኦ ፍትሕ ልጎለሉ መንግስቲ ለይውሉ ሰዓት ፍቅር ልቀዝቀዘሉ መንከራ ጸልማት ልወዝሑሉ ግዜ መንከራ ክፍኣት ዚ ጦርነት ሁሉ ኃጢያት ልወዝሑሉ ግዜ ይኒኦ ማለት እና ግዴታ ቅድሚ ትንሳኤና ኢትዮጵያ ዝመንከራ ዝታት ክመጽንዮ ማለት እዚ ግዜ ዝተሓሊፉ እዩ ናይ ምድር ሓበሻ ትንሳኤ ናይ ምድር ሓበሻ ትንሳኤ ናይ ኢትዮጵያ ትንሳኤ ክመጽእ ልኽእል ማለት ናይ ቻናልና አቋም እዚ እዩ ማለት እምነትና እዚ እዩ ናይ ኢትዮጵያ ትንሳኤ ሃምለሎ ኣብ ዝቀረባ እዋን ሃምልኸውን ኢና ንኣምን ማለት እዩ ብናይና አቋም ብዙሓት ሰባት ገና እዩ ሩሑቅ እዩ ገለልውሉ ሰባት ስለለለው ማለት እዩ በቃ ብዙሕ ኩሉ ተፈጺሙ እዩ ትንቢት ጦርነት ሞጽዩ ብዙሕ ነገር ተፈጺሙ እዩ ማለት እና أو الرسعهم أبا دستال ولنا إثيوبيا كتسفحيا زانا قدم إثيوبيا كتمسيا إيرترا مس إثيوبيا كتحوسيا إثيوبيا زانا قدم إثيوبيا خوينا سفح إثيوبيا كتخونيا إلومنا نيروم مالتينا خالت بوتاتم تايلوم تيلخوم أمت مرتو لنا غرو بوتات خلتشحي منامني همستات أمت مرت لنا غرو سبات أبوتات أنا يقاطمني بخزن أزاني يسمعوا خوي مالتينا منم كيقنسخو منم كيوسكو كابزم او بوتات عندبت لسمعخو يلكافلكم لكم مالتي ان قدمي كورونا ابوتات تايول نيرم تيلخوم منكرا كجمر تخوينو بتግራዩ كجمر يول نيرم مالتي تنسايم كجمر تخوينو بتግራዩ كجمر إلوم يناغور نيرم مالتي ان كنريو تلنا زمن كرا بمتاي جميرو تيلخوم بتግራይ جمير نيو بتግራይ جمير زطورنت ناو كله عدتات تسفح في حلولو مالتيو الناس زصلمات برهان كمص تخوينو زصلمات غزيزي قديمو كمصنيو مالتي قدم برهان قدم تنساي حمامات كمصنيو ችግር መንከራ كمصنيو قدم سلام فقر مالتيو እና ሞጽኒዮ بتግራይ ጀሚሩኒዮ ዝሉ ሃምዝልወልዎ እና ዝትንሳይም بتግራይ ክጅምሪዩ ኢልና ናአምን ሃም ቻናልና ማለትዩ እና ሃምንሪኦም ተስፋ ንገብር ማለት እዩ بتግራይ ጀሚሩ ሃምንሪኦ ዝናይ ትግራይ ትንሳኤ ዝና ቦታ ትንቢት ሃምል ፍጸም ስለናአምን ማለት እዩ بتግራይ ሃምል ጅምር ተናጊሮም እዮም بتግራይ ክጅምር ትንሳኤ መንከራ ብዙ ትግራይ ሃምል ጀመረ ትንሳኤም بتግራይ ክጅምር እዩ ማለት እዩ እና ቦታትም ካለተ ቦታ ታይውል ተይልኩም ናብዚ ጽቡቅ ግዜ ናብዚ ቅዱስ የዋህ ንጉስ ክትወጽሑ ተደሊኩም ሲ እግዚአብሔር ሕልፈና ናወልኩም ጸልዩ ለምኑ كشاغروكم سي تمحصنو وانا املاخ بصولو تمحصنو
ጸሎት ትጉሁ እናውሉ ይልሙኑ ማለት እዩ እና እዚ ግዜ እዚ ሰዓት እዚ ለደቂ ሰዓት ይኾነይ ማለት እዩ ሃምደስተኻት ዘለሉ ሰዓት ይኾነይ ሃምደስተኻት ዕንድረሉ ሰዓት ይኾነይ ትጽልየሉ ሰዓት እዩ ትንብርከኸሉ ሰዓት እዩ ትነብዐሉ ሰዓት እዩ ከሻግረካ ትልምነሉ ሰዓት እዩ ካብ ዝኽፉእ ዘመን ካብ ዝኽፉእ ግዜ ክስውረካ ትማልደሉ ትጽልየሉ ሰዓት እዩ ማለት እዩ ሃምዲያቆን ባሮክ ሚሊክ ንብሎ ማለት እዩ ናይ ኤርምያስ ታሪክ ለሎ ምስ ሚሊክ ዝበሃል ኢትዮጵያዊ እናተባህለ ዝንገረሉ እና ሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ ብዛዕባ ኣባ ዘወንጌል ለወሉና ኣቦታትና ሃምዚ ይመስል ብቐጻሊም መን እዩ ዝኽፉእ ዘመን ዝሸግሮ ናይ ኢትዮጵያ ትንሳኤ ናይ ምድር ሓበሻ ትንሳኤ መን እዩ ልሪኦ ታይታይ ልፈጸመ እዩ ኸ ልሪኦ ኣዎ ሃመይ ልገበረ እዩ ኸ ክሪኦ ሃመይ ልበለ እዩ ኸ ክሓልፍ ኣቦታትኸ ብዛዕባ እሱ እንታይ ይብሉ ልብል ሒዘልኩም ክመጽእ ማለት እዩ እና ነዚ ቻናል ሓድሽ ልኾንኩም ሰባት ሰብስክራይብ ለይገበርኩም ሰባት ብኣባ ዘወንጌል ፍቕሪ ሰብስክራይብ ገበሩታ ላይክ ሼር እንበሉ ኮሜንት ምጽሓፉልና ንፎትዮም ኣቦና ነኽብሮም ኣቦና ናይ ዝኽፉእ ግዜ ናይ 8000 ቅዱስ ብቑዕ ኣቦ ንኣባ ዘወንጌል በረከቶም ምስ ኩላና ይሕደር ኣምላክ ዘወንጌል ምስ በዓል ይሃበና ዝኽፉእ ዘመን ኣሻጊሩ ንሃገርና ትንሳኤ ከሪኤና ናቱ ሰናይ ፍቓድ ይኹነልና እና ኣብዚ ይጽንሐልና ወስብሐት ለእግዚአብሔር